كان وحشنا رمضان. يلا نرفع عندنا فوق نسقف لهم سقفه كبيره كلنا مع بعض. مين بيحب الحضانه؟ لا مش سامع. مين بيحب الحضانه؟ مين يحب ياخد هديه؟ طب يلا نرفع عندنا فوق يلا ونسقف جامد يلا بيها. مين السقفه العاليه؟ عندنا فوق كده فوق عايز مين؟ يلا ده فوق ده فوق اللي سقف من الكبار ياخد 500 جنيه من ميس صحة. يلا ده يلا ده يلا تقفلوا واركب فتاري الدنيا اتاري مش حلوه زي اللي في بالي مش كل اللي تشوفه بالي مش هقدر بس غير اخواتي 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 يلا بينا فوق يلا فوق برافو في حاجات لازم اعمل برافو بوجي فريقه الطنطا الشقيه. بيحب العرايس يلا نرفع ايدينا فوق ونشوف مين جاي معانا النهارده. حلو الخريف في الشارع يلا هنا فوق فين؟ كذب الكلام وانا فين السقف على فين؟ لما الوزير فرحة الدلوع يعني هتشتغل. مين بيحب مين فين نسقفوا له؟ يا
ولا تسلم على فخر العود جنب المتر معلم وبيتعلم يلا نرفع ايدينا فوق، اللي بيحب الحضانه يرفع ايدينا التليفون يا بيشوف فوق. يلا اعلى سقفوا له. البنات اشطر من الولاد. يلا سقفوها جامد. ها طيب يلا نبي شوف فوق. رجعنا ليكوا هنعلم تاني فيكوا جامدين دايما عليكوا كاسحين كل المجال. طب يلا تكون يا زيطه وهنعمل لقطه بيضه اسامينا على الخريطه معروف مين التقال. صالحني ياللي زمان جارحني ما تقولش بس سامحني بعدك عني ده هيريحني. البت ده عايزه بوسه هتشوف هتقول عروسه. يلا ايدينا فوق بالكده. يلا فوق نعمل شوف نعمل شوف. فين السقفه؟ هنرفع ايدينا فوق معايا. يلا فين اللي زيه مين يقلدوا؟ انا برافو شاطرين برافو. فين السقفه العاليه؟ برافو. فين؟ ها طب يلا بقى نقلده في الرقصات بتاعته. نرجع كلنا مع بعض نقلده في عايزين نرجع ورا شويه يا ولاد. نرجع ورا.